واش بصح داسية لقات اللي غيخرج ليها من الجنب ويفرتك ليها السوق في المغرب؟ شوف، اذا كنتي كتحلم بطوموبيل هيبري اقتصادية وبثمن اللي كيبدا من 19 مليون، راه الام جي 3 هيبريد بلوس هي اللي نوضات النحل هاد الايام وخلات صالونات السيارات في كازا ورباط يعمروا. ولكن حبس قبل ما تغرك الشاشات الكبار والزواق ديال الشينوا والديزاين اللي كيشبه المرسيدس ا كلاس. كاين واحد السم تقني مخبي في السيستم ديالها، واذا ما فهمتيش من دابا تقدر تولي همزه هي اللي شامته فيك وفي جيبك مورا ما تسالي الكارونتي ديال 7 سنين. تفرج حتى الاخر حيت غنوريك واحد ديتاي في الموتور والبطاريه غيصدمك وغيخليك تعاود الحسابات ديالك 1000 مره. وهادشي راه ما غيقولوش ليك في لا ميزون، حيت هما باغيين غير يبيعو ويخلصوا لي كوميسيون ديالهم. هنا فين كاين لافيرتيك الحقيقي اللي كيقلبوا عليه الحريفيه. الام جي 3 جايه بنظام هيبريد بلس اللي كيعطي قوه اجماليه ديال 194 حصان سي اتش في، وهذا الرقم راه قول في هذه الفئه ديال السيارات الصغيره سيتادين. السيستم مفورتك لثلاثه ديال الاجزاء: موتور ليسانس 1.5 اتمو خدام بسايكل اتكنسون باش يقلل الاحتراق الضايع، وموتور كهربائي بقوة 100 كيلووات، وزيد عليهم جنراتور منفصل. الإيجابية الواعرة هي أن الموتور الكهربائي بوحدو كيعطي 250 نيوتن متر ديال العزم كابل من الثانية الأولى، يعني الانطلاقة في الفروجيات كتكون طيارة وبلا صداع. السيستم كيتنقل بين 5 ديال لي مود درايفين مودز اوتوماتيكيا. مرة كيمشي تريسيتي 100%، مرة الموتور ليسانس كيشحن البطارية فقط، ومرة كيخدمو بجوج باش يعطيوك ديك 194 حصان. هاد التكنولوجيا كتخليك تمشي بتريسيتي بوحدها حتى لسرعة 80 كيلومتر في الساعة، وهذا هو السر علاش الكونسوماسيون في الزحام دكازا كتهبط ل 4.4 لتر. ولكن السؤال هو، واش هاد التعقيد كامل غيصبر التمارة الطريق المغربية؟ نجيو دابا العقدة اللي مرونة الفيسبوك والمنتديات ترانسميسيون. شوف حريفي، الام جي 3 دارت واحد البلان غريب، حيدات العلب اللي فيها 6 أو 7 لي رابور ودارت علبة اوتوماتيك ب3 ديال لي رابور فقط. غير 3. باش تفهمني مزيان، تخيل راسك طالع عقبة ببيكالة وعندك غير 3 السنان في البينيون اللور، اما غتبدل مجهود كبير ولا غتسخف دغيا. هاد التقنية دارتها ام جي باش تنقص الوزن والتعقيد وتوفر في الثمن مقارنة بالسي في تي العكزان او الدابل كلاتش الغالي في الصيانة. في المدينة وسط الزحام ديال كازا هاد السيستم هو الهمزة، حيت الموتور الكهربائي هو اللي كيدير 90% ديال الخدمة، والعلبة كتكون مرتاحة بالعزم ديال التريسيتي. ولكن فاش تخرج للوطورات وتفوت 100 كيلومتر في الساعة، هنا كيبان التفيف. الموتور ديال الليسانس كيتكونيكتا مباشرة مع الرويد بالرابور الثالث والوحيد اللي مخصص للسرعة العالية. المشكل الحقيقي كيبان فاش تبغي دير الديباسمون قاصح او تطلع في انسكرود، حيت ما كاينش رابور رابع او خامس كيريح الموتور. الكالكولاتور كيضطر يطلع الريجيم موتور للسما باش يعطيك الجهد. هنا الموتور كيبدا يغوت بجهد، داكشي اللي كنسميوه ليفي دومبالمون، والانسونوريزاسيون داخل المكسورة كتضيع تماما. غتسمع حس الميكانيك داخل عندك الودنين وكأن الموتور كيستغيث، وهادشي مورا ساعة ديال الطريق غيبدا يبرزدك ويحسسك باللي الميكانيك واصل للحد ديالو. بصفتي مهندس كنقول لك هاد السيستم ذكي وموفر، ولكن مخدوم للناس اللي سياقتهم هادئة ديال العقل. اما الا كنتي راجل ميكانيك وعزيز عليك العفطة والريبريز، راه هاد الثلاثة د الرابور
غيحسسوك باللي الماكينة خاصها نفس آخر. بطارية في الطوموبيل هي الأكبر في فئتها 1.83 كيلووات في الساعة، ومصنوعة بتكنولوجيا NMC نيكل مانغانيز كوبالت. هاد البطارية هي الساس ديال الاقتصاد، ولكنها حساسة بزاف. البطاريات الكبار كيحتاجوا نظام تبريد كولين سيستم واعر بزاف باش ما تسخنش لاشيمي ديالهم. الام جي 3 خدامة بنظام تبريد متطور، ولكن السؤال اللي كيطرحوه الحريفية والميكانيكيين هو واش هاد البطارية غتصمد قدام الشركي د مراكش ولا الصيف دفاس اللي كيوصل ل 50 درجة. البطاريات كيموتوا بالحرارة المفرطة، واذا طاح لك الروندمون ديالها مورا 4 سنين غتولي الطوموبيل ثقيلة حيت هازة وزن زايد، وغتولي كتستهلك ليسانس بجهالة حيت الموتور غيبقى خدام غير باش يشحن بطارية عيانة. داسيا وتويوتا عندهم تجربة سنين في تأقلم البطاريات مع الجو، اما ام جي في المغرب في المشاهد هو اللي غيكون حقل تجارب لهاد البطارية في السنين الجاية. من الداخل الام جي 3 كتحاول تبهرك بالتطور التكنولوجي، جوج ديال شاشات ديجيتال، كاميرا 360 درجة بجودة ناضية، وكراسي بتصميم عصري. الستيل كيعطيك احساس باللي راك في طوموبيل بريميوم سابقة داسيا سانديرو بسنوات ضوئية. ولكن فاش كنزلو للميدان ونقيسو الماتيريال غتلقى باللي كاين تقشف الذكي. البلاستيك القاصح مسيطر على الطابل دو بور والابواب، وهذا النوع ديال البلاستيك مع الشمس ديال المغرب كيبدا يطلق اصوات القرقيب مورا مده قصيره. زيد عليها ان الكراسي مخدومين بتوبو سكاي اللي كيسخن بجهد في الصيف. اتساع في اللور مقبول للشخصين، ولكن الكوفر كيبقى صغير حيت البطاريه واكله لينا اتساع لتحت. يعني اذا كنتي عائله ب4 الناس وباغي تسافر للشمال غتلقى راسك في مشكله حقيقيه مع الباليزات، وغتضطر تشري باغ دو توا وتزيد توقل على الطوموبيل. الثمن اللي كيبدا من 19 مليون في المغرب كيشهي بزاف، خصوصا انك معفي من مصاريف الفينيات حيت السيستم هيبريد. ولكن كخبير في السوق وعارف العقليه ديال السائق المغربي خاصني نبهك لقيمه اعاده البيع valeur de revente. المغاربه كيموتوا على الدي سي اي حيت شيك في الجيب، فاش كتبيعو كتلقى ثمنه شاد راسو. الام جي ماركه شينويه بقلب بريطاني، ومازال ما عرفناش كيفاش غيكون سوق المستعمل اوكازيون ديالها مورا 5 سنين فاش تخرج موديلات اكثر تطورا. واش غتلقى اللي يشريها منك بثمن معقول ولا غتولي وحله؟ وزيد عليها لو بياس دو روشونك سبير بارتس، واش غيكونوا متوفرين عند مالين القطع في السراغنه ولا غتبقى ديما محبوس تحت رحمه لا ميزون والطلبيات اللي كيتعطلوا؟ هاد النقطه هي اللي كتخلي بزاف ديال الناس يترددوا ويقولوا اللهم قليل ومداوم داسيا ولا بزاف ومقطوع المخاطره بالشينوا. وقبل ما نسد الكابو شنو بغيتونا نفرجكم الفيديو الجاي؟ واش هيونداي توسون 2026 اللي بدلات وجهها ولا شيري تيغو 7 برو اللي ولات في كل قنت؟ الاختيار اللي عليه الطلب هو اللي غنديروا ليه لا فيرتيك التقني.